أسهل أو أضمن طريقة سفر لكندا وإيه أهم الشروط؟ أسهل طريقة للحصول على عقد عمل وتغيير فيزا السياحة لعمل في كندا. لو بقدم على هجرة لازم يبقى عندي مؤهل عالي ولا على حسب البلد؟ النصيحة الذهبية اللي أنا طبقتها قبل ما أجي أفتح شركة استيراد وتصدير يعني. في أمل الدنيا ترجع في كندا تاني للشغل. أي فيزا أسهل، كندا أم أمريكا؟ من ناحية كيبك خدوا قرار غبي جدا. أسهل طريق للسفر لكندا أو استراليا أو إنجلترا. السؤال ده حاسس كده انه فيه اتهام ليا كده سيكا يعني. السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ ايه الاخبار؟ عملت ستوري على انستجرام من كام يوم كده وقلت لو في اي حد عنده اي سؤال ليه علاقه بالسفر او الهجره لكندا يساله وان شاء الله نجاوب عليه ويكون في افاده عامه للناس. خلينا نبتدي باول سؤال بيقول لو بقدم على هجره لازم يبقى عندي مؤهل عالي ولا على حسب البلد؟ على حسب البلد. انا مصري. بص يا معلم، طبعا احنا كلنا عارفين ان كل ما يكون معاك حاجات كتير، شهادة جامعية، ماستر، لغتين، مش عارف ايه الكلام ده، كل ده بيضيف لرصيدك ونقطك وبيقرب فرصك من موضوع الهجرة او بيحسن فرصك من الهجرة. ولكن في وظائف كتير ما بتكونش ليها اي علاقه بالدراسه اللي انت درستها او ما بتشترطش، يعني ما بيجيش يقول لك انت دراستك ايه طالما انت بتعرف تعمل المهنه دي او الوظيفه دي بشكل احترافي يعني. فاحيانا كمان بيعملوا لها مسارات هجره معينه، وده حصل مره في كيبك في مجال الفي اف اكس اندستري اللي هو مجال صناعه الافلام. وهنا اساسا ليه حاجه برضو في مقاطعه بريتش كولومبيا ليه برضو مسار خاص بيه هو وحاجات تانية برضو زي الاي تي والكلام من ده. فدور شوف انت المهنه بتاعتك ايه وحاول تدور في المقاطعات ايه الوظائف، هل المهنه بتاعتك دي مطلوبه، هل بتحتاج شهاده، هل ليها مسار هجره معين. حاول تدور في الحاجات دي وما تشغلش بالك باللي هو ايه لازم في مؤهل عالي او البلد او الكلام ده. المهم انت بتعرف تعمل ايه وهل انت هتكون مؤهل ليه ولا لا. ندخل على السؤال اللي بعديه. اسهل او اضمن طريقه سفر لكندا وايه اهم الشروط؟ الشغل رزق، بس هل في طريقه تسرع من ان الاقي شغل؟ طبعا بالنسبه لك يعني زي ما انت فاهم بيبقى في طلب كتير على الانيميتورز، فدي بالنسبه لك اسهل طريق للسفر لكندا او استراليا او انجلترا. طبعا انت اكيد يعني لو متابع عارف طبعا الاسترايك اللي حصل السنة اللي فاتت واللي اوفس اللي حصلت كتير والسوق وقف بشكل كبير جدا، ولكن الدنيا بدأت تتحسن دلوقتي وان شاء الله يعني هترجع تشتغل كويس. اسرع بقى طريقة ودي في وجهة نظري ما بتخيبش خالص هو انك انت تكون منتشر على السوشيال ميديا، يعني على لينكد ان بشكل كبير جدا. الشغل بتاعك اعمل له بريك داون، اعرضه، ضيف الريكروترز، ضيف انيميتورز، ابتدي يتواصل مع الناس، خد رأي الناس، انتشر يعني على قد ما تقدر، اعمل شغل وانشره على يوتيوب. فالانتشار مهم جدا مهم جدا جدا في المجال بتاعنا، فحاول تنتشر على قد ما تقدر. ندخل على السؤال اللي بعديه. ايه اسهل طريقة للحصول على عقد عمل وتغيير فيزا السياحة لعمل في كندا؟ ان انت تشوف الوظيفة بتاعتك مطلوبة في انهي مقاطعة، خلاص انهي مقاطعه طالبه الوظيفه بتاعتك بشكل كبير، وعلى اساسه ابتدي تواصل مع شركات من هناك. ممكن اساسا توصل لمرحله ان انت تعمل انترفيو حتى لو اترفضت، بس تبقى عارف ان انت وظيفتك عليها الطلب في المقاطعه دي. انا كنت عامل فيديو عن الموضوع ده قبل كده، اتكلمت فيه بالتفصيل الممل في موضوع الفيزا السياحه والكلام من ده. طيب تعالوا ندخل على السؤال اللي بعديه وبيقول مشروع صغير وتفصيل في الضرايب. هل مثلا تقصد ايه افضل مشروع صغير ممكن تفتحه في كندا والضرايب تبقى مش عارف، بس خلينا نفترض ان هو ايه افضل مشروع صغير. بص رقم واحد كده افضل مشروع صغير الحاجة اللي انت بتفهم فيها او يكون معاك حد بيفهم فيها. يعني انت تكون مثلا داخل بحاجة او انت عندك ميزة معينة في حاجة معينة ويكون معاك حد تاني فاهم فيها، او تكون انت حاجة انت فاهم فيها، دي شغلتك. بالنسبة للضرايب ده طبعا موضوع كبير جدا واتكلمت فيه في فيديوهات كتير، ولكن النصيحة الذهبية اللي أنا طبقتها قبل ما أجي أفتح شركة استيراد وتصدير يعني. ابحث كويس جدا في السوق، ادرس السوق كويس جدا بنفسك، اعرف كتير عن الضرايب، اعرف مش عارف عن الشركات، اعرف عن كل حاجة. ادرس السوق كويس بنفسك. بعد ما تجمع كل ده روح بقى لمحاسب قانوني. نيجي بعد كده على سؤال تاني وهو برضو واحد من حبايبنا في مجال الانيميشن. بيقول صباح الفل، في امل الدنيا ترجع تاني في كندا في امل الدنيا ترجع في كندا تاني للشغل، وبرضو في كندا ممكن الواحد يحوش فيها. بص يا سيدي، الدنيا هترجع تشد تاني بس ممكن ما تشدش يعني زي قبل كده، ممكن تاخد وقت شوية، دينا لسه هنشوف. بس يعني الفترة اللي جاية الدنيا هترجع تاني، فحضر نفسك، حضر شغلك،
حاول تقدم في كل الشركات، فالدنيا هتبتدي تشد شويه ان شاء الله في في المجال بتاعنا خلاص يعني، مع نهايه السنه دي والسنه الجايه باذن الله. وزي ما قلت برضو موضوع استراليا، انا مش عارف قلت الحته دي في السؤال الاولاني ولا لا. بس استراليا بص يعني داخله بقوه جدا في المجال بتاعنا بسبب موضوع التاكس كريدت. كيبك خدوا قرار غبي جدا، وهو ان هم يعني موضوع التاكس كريدت قل تقريبا من حاجه 40 19 تقريبا، حاجه في السكه دي. فطبعا ده هيساعد ان في شركات في اف اكس كتير ممكن تخرج من كيبك وهيروحوا لاستراليا وانجلترا. خلينا نجاوب على الشق الثاني من السؤال، وهو بيقول كندا ممكن الواحد يحوش فيها. طبعا الإجابة على السؤال ده نسبي جدا، بس يعني طبعا في حاجات ما عليهاش اختلاف، زي مثلا انت لو بتاخد الحد الأدنى للأجور وبتاع والكلام من ده، طبعا انت تعيش كويس أساسا في مقاطعة مثلا زي بريتش كولومبيا ده ممكن يكون صعب شوية. ولكن لو بتاخد مثلا مرتبات بقى، نبتدي بقى نتكلم بقى مثلا ايه في الأسعار بقى أزيد شوية، ممكن مثلا 60 70 80 كلام من ده، هتعيش كويس جدا. وممكن الخلاف بقى هنا يحصل، في ناس تقول لك ممكن احوش، في ناس ممكن تقول لك لا ده مستحيل. هنا بيرجع لللايف ستايل بتاعك، انت عايش ازاي، عندك اسره، عندك اولاد، عندك الكلام ده كله. وعلى حسب برضو انت قاعد فين، طريقتك انت في الصرف عامله ازاي، بتعرف تدير الموارد بتاعتك ولا لا. هنا بقى هيبتدي الخلاف. تمام، ممكن واحد ياخد $100,000 يقول لك انا يا دوبك مكفيني، وممكن واحد ياخد $100,000 في السنه ويقول لك ده تمام قوي، انا مستريح جدا وبحوش، ويقدر يعمل بيه اللي هو عايزه. تمام، فالموضوع هنا بشكل نسبي. بشكل عام كانيميتور يعني، لو انت جيت كندا كانيميتور، حتى لو بديت قليل بسعر قليل، برضه هتعرف ان انت تبقى عايش عيشه، مش هقول مرفهه، بس عايش عيشه كويس، مش هتعاني اقصد يعني بالفلوس. لان حتى هنا لو جيت على فلوس قليله فهي برضه فلوس كويسه مقارنه بشغل كتير. قدرت تتنقل ما بين الشركات في سنة 2 كلام من ده، مرتبك هيعلى. كل ما تتنقل مع الشركات كل ما مرتبك بيزيد بشكل أسرع يعني. بس فموضوع التحويش ده زي ما قلت، انت ممكن مثلا انت بالنسبة لك $1000 ده رقم حلو قوي، ان انا اقدر اشيل $1000 في الشهر. انا بالنسبة لي لا، ما يعملوش حاجة. تمام، فدي برضو نقطة تانية بنبص لها يعني. لكن في مجال بتاعنا ممكن طيب ندخل على السؤال اللي بعده، وهو بيقول لي ليه ما بتتكلمش عن برامج الهجرة وتفيد الناس؟ السؤال ده حاسس كده انه فيه اتهام ليا كده سيكا يعني. بص يا سيدي، انا عملت قبل كده، بص قبل ما اقول لك انا عملت ايه، خلينا متفقين كده ان انا لو بدات اتكلم عن مواضيع برامج الهجرة وبشويه بقى الايديتنج اللي انا بعملهم والموشن جرافيكس ومش عارف ايه والساوند افكتس والكلام من ده، ممكن اعمل فيديوهات حلوه ترفع لي القناه رفعه حلوه جدا يعني، بدل اللي هو القناه بتبقى ميته كده خالص. انا بالنسبه لي انا كشخص كواحد بعمل محتوى، فيديوهات الهجره هتفيدني كتير جدا جدا يعني، هترفع لي القناه بسرعه جدا وبشكل كويس. لكن المشكله اللي انا عملت قبل كده فيديو عن برنامج هجره. والحقيقه الموضوع خد مني وقت طويل جدا، لان مش بس انا بتاكد من مصدر طبعا كل المعلومات بجيبها من على موقع وزاره الهجره. مش بس بتاكد يعني ان دي المعلومات صح، لا انا بتاكد كمان ان انا لازم اكون فاهم المعلومات صح. تمام، لان طبعا دي انا بصراحه شايفها مسؤوليه كبيره يعني. فانا ما بعملش، عملت ده مره وكنت تحت ستريس جامد، اللي هو يا ترى انا بقول كلام مظبوط، انا فاهم الكلام صح بتاع، لان ممكن حد ياخد منك المعلومات ويكون انا مثلا مش عارف اوصلها بشكل صحيح، او انا فاهمها غلط، يتصرف على اساسها، يلبس في الحيط، او يضيع عليه فرصه كانت ممكن تبقى كويسه بالنسبه له. فلقيت الموضوع بصراحه فيه ضغط عصبي يعني نفسي كده، اللي هو لا يعني كل المواضيع اللي انا بتكلم فيها بتبقى تجارب شخصيه، حتى لو بقول معلومه وهي عن تجربه شخصيه بقول لك روح اتاكد ورايا. فبس ممكن ده يتغير في المستقبل، ممكن، الله اعلم، بس في الوقت الحالي اعتقد انه صعب. طيب ندخل على السؤال اللي بعديه، ايه اسهل، ايه اي فيزا اسهل، كندا ام امريكا من ناحيه السفر سواء دراسه او سياحه؟ بص يا سيدي، انا ما اعرفش اي حاجه عن امريكا، تمام، ولكن في وجهه نظري الشخصيه ان يعني ما فيش حاجه اسمها فيزا، ممكن يكون في كحاجات تكنيكال يعني، ممكن يكون في مثلا فيزا كندا اسهل من امريكا او العكس.
تمام، أو أي بلد في الدنيا. ولكن في الأول وفي الآخر بغض النظر عن سهولة الفيزا في دولة معينة، هو أنت العامل الأساسي. أنت موقفك إيه؟ كشف حسابك البنكي عامل إزاي؟ تاريخ السفر بتاعك عامل إزاي؟ لو مثلًا هتسافر دراسة، اللغة بتاعتك عاملة إزاي؟ معاك شهادات لغة عاملة إزاي؟ مطلوبة والّا لأ؟ فخُدها قاعدة كده، أنت شوف البلد اللي أنت عايز تسافرها، شوف الشروط بتاعتها عشان تقدر تسافر سواء سياحة أو دراسة، شوف هُم طالبين إيه بالضبط. لو قدرت توفّر المتطلبات بتاعتهم توكّل على الله وقدّم وما فيش أي مشكلة. فأنت في الأول وفي الآخر أنت العامل الأساسي في الموضوع. طيب ندخل على السؤال اللي بعديه، وبيقول: أنا كطالب هندسة برمجيات سنة تالتة حاليًا ويمني الجنسية، ما هو المطلوب مني أشتغل عليه لأحصل على عقد عمل وأسافر كندا؟ بُص، أنا ما أعرفش الصراحة إذا كان يعني أنت هندسة برمجيات يعني بتتطلب اللي هي موضوع معادلة الشهادة والكلام من ده، ولكن باختصار جدًا يعني لو أنت ممكن تروح تشتغل على طول من غير ما تعادل الشهادة. فأحسن حاجة تعملها في وجهة نظري إنك أنت تعمل مشاريع شخصية بجانب مثلًا الدراسة بتاعتك، خلاص، تحاول اللي أنت تظهر إمكانياتك في المشاريع دي، وتبتدي تشوف الوظيفة بتاعتك أو التخصص بتاعك ده، تبتدي تشوف الشركات اللي موجودة في كندا في المقاطعات، وأعتقد هتلاقيها مثلًا في تورونتو أو أونتاريو أو بريتش كولومبيا أو كيبك. دَوّر في ال3 مقاطعات دُولة، غالبًا دول ال3 مقاطعات اللي بيبقى ليهم علاقة بالtech أوي يعني بشكل عام. فأنت لو تخصصك آآ مطلوب في الحاجات دي ومش محتاج معادلة، فاشتغل على المشاريع الشخصية وقدّم في الوظايف دي، وإن شاء الله ممكن ييجي لك عقد عمل أو حاجة من الشركات دي بالمشاريع الشخصية بتاعتك. بس ده كان كل الأسئلة اللي موجودة معايا في هذا الفيديو الجميل. أشوفكم الفيديو اللي جاي إن شاء الله. سلام عليكم.